مشترياتي ولا بالاحرى مشتريات الاب الكريم. اول حاجة كاع داروا مشترياتي à part انايا اخر وحده، mais معليش. اول حاجة غادي نقول لكم هذا ال service تاع الطباسه اللي فيه طبسي كبير وزوج صغار وما يجيش معاهم غرفيه. انا غادي نشري غرفيه من لهنا، هادو كاع تاع l'importation. غادي نشري غرفيه صغيرة بيضة هكا باش نتوالم معاهم. وشرا هادو هكا تاع المكسرات ولا ديري فيهم التمر، ديري فيهم واش حبيتي. كاين اللي يجوا فيهم اربعة وكاين اللي يجوا فيهم ثلاثة. شريت انا هذا الكاس تاع الماء، شريت زوج. وشرينا تاني هادو الكيسان تاع ليمونات الخوتي باش ما يكسروش هادوك الشابين، نحطوا لهم هادو، واحد تاع الشيره لختي وثلاثة تاع الشاشره كيما هكا. وهذا البراد راني déjà صورت لكم به من قبل، ثاني جديد ثاني ما درت به والو، شريته الرمضان وخليته على جهة. هذه اللي ترفد les papiers. وزدت تاني هذيك طبسي هكا، شرينا ربعه من هذوك الطباسات بزاف الشباب. وهادو المغارف انا كنت باغية في ال doré، راني ميت عليهم وغادي نشريهم تاع هذوك المغارف فراشت في ال doré. معليش لهنايا ابي الحية اللي يشريها يشري غير ال inox، زعما يقول solide وكاع ومنا غير ال inox. شرينا هذوك فراشيط وهبلت على هادو، حبوكم شوفوا الشابين جايين مطروزين هكا ولا مش عارف هكا من تحتها، جو مغارف وفراشيط وخدامه بزاف شابين. قارعوا partout partout من مشترياتي. نبداو بالحية الكبيرة باش نبعد نروح. عندي هذا الطاجين، شوف جاني كبير ولا مانيش عارفه مين ovale، بالي كبير بزاف، ما على باليش، ما نظنش اني نطيب فيه في رمضان، بصح شباب. شوفوا ويجي فيه تاني واحد الحاجة غادي نوريها لكم. يجي فيه تاني هذا، مانيش عارفه زعما طريقه الاستعمال تاعو، mais يجي فيه ده، شوف يجي هكا يلصق ولا je sais pas، مانيش عارفه كيما هكا. المهم خلينا هذه الحاجة الاولى. عندي هنايا هذا ال pack تاع الكيسان، شوفوا بزاف الشباب كيما هكا. هذا فيه الصغار وفيه الكبار، شريتهم للزوج، زعما جابهم لنا للزوج الكبار والصغار. شوفوا كيما هكا تاع jus ولا بزاف شابين. هما الصغار تاعهم انا بانوا لي تاع اتاي والله اعلم. شوفوا الصغار تاعهم كيما هكا ويجوا الفوقانيه، شوفوا كيجوا مش كيف كيف، هادو كيما هادوك الكبار بصح دول لا كيما هكا. هادوك اللي قلت لكم normalement تاع لاتاي حنبوكم. هذا وين شفت في القرصه تاعهم، شوفوا تاع تحليات هكا صغار، بصح انا هادو ما يشبعونيش، هادو ما يقنعونيش انايا. شوفوا هادي شندير فيها حنبوك عليكم هكا. شوفوا هذا الموديل واحد وهذا الموديل الزاوج اللي وريته لكم، parce que هذه فيها زوج تاع les modèles، فيها هذا وفيها هذا، ماشي كيف كيف. شرينا ثلاثة من هادو، شوف كي ثلاثة كيما هذا الطباسة، وهادو أربعة هكا simple كيما هكا، وهادو زوج خدامة هكا كيف كيف. شوفوا هذا كي داير، وهذا كيما هكا واحد الستة كيما هادو وستة كيما هادو هكا صغار، هما كيف كيف في الديكور كيما هكا. وهذا ال carré خمسة من هادو طباسة تاع ال carré. شوفوا كيفاش شابين. حنا déjà عندنا carré هكا بصح ماشي motif، ماشي متبدل. هذا الطبس اللي وريته لكم يجي معاه هذا، شوف هذا تاعو هكا كيما. اخر حاجة هي هذه، انا ما كنتش باغية هادوك، كنت باغية هادوك تاع porte-manger هكا carré باش ندير فيهم الماكلة. هو انا قلت له هكا ابي يجيب هكا، ما عرفش جاب لنا هادوك بصح فاني شاب. شوف ما هذا واحد هاني داير فيه الملح، واحد يتبلعو هكا، تاني ديري فيها confiture تصنعي quantité بزاف ولا تاني ملاح كيما هكا، يديروا فيهم ستة. هذه هي، هادو هما كاع. قرعوا la partie 3 تاني مشتريات خفاف تواله زعما، وراني نخمم باش ندير لكم تاني تاع الماكلة زعما صوالح اللي نشريوهم في رمضان ان شاء الله. نقول لكم الى اللقاء، ما تنساوش abonnez باش يلحقكم كل جديد.